بين وجهك. يلا. المشهور اللي عندك واش مشهور في التمثيل؟ واش ممثل؟ لا. يلا سيرتي. المشهور اللي عندك واش مشهور في السياسة؟ لا. Okay. المشهور اللي عندك واش مشهور في الغناء؟ المشهور اللي عندك واش مشهور عالمي ولا عربي؟ عالمي. عالمي. المشهور اللي عندك واش مشهور في ال social media؟ آه، مشهور في ال social media. يعني واش influenceur؟ لا. وماشي influenceur، ولكن هو مشهور في ال social media. Okay سير. المشهور اللي عندك مغني؟ لا. المشهور اللي عندك واش رياضي؟ المشهور اللي عندك ممثل؟ المشهور اللي عندك سياسي؟ يعني ما بينه وبين. سير. المشهور اللي عندك ماشي سياسي، قلت ماشي سياسي، ماشي ممثل، ماشي مغني. المشهور اللي عندك YouTuber؟ المشهور اللي عندك رئيس دولة؟ لا. مشهور، سير. المشهور اللي عندك رئيس دولة؟ لا. المشهور اللي عندك راجل ولا مرأة؟ راجل. راجل. المشهور اللي عندك تينا راجل ولا مرأة؟ راجل. راجل، okay. المشهور اللي عندك صافي، انا نسقس. ما تخطيش الحدود. المشهور اللي عندك ماشي مغني، ماشي ممثل، وماشي سياسي، YouTuber؟ المشهور اللي عندك إيلون ماسك؟ المشهور اللي عندك واش مارك زوكربيرغ؟ المشهور اللي عندك شنو هاد الاختصاص اللي عندك؟ ما ممثل، ما مغني، ما فلاح. باقي واحدة أخرى. لا، ماشي فلاح. المشهور اللي عندك رياضي؟ اه. Okay. واش المشهور اللي عندك ميسي؟ انا قلت لك المشهور ديالي ماشي رياضي. المشهور ديالك كريستيانو رونالدو؟ عرفت المشهور ديالي شكون هو؟ شيخ راه صعيب. اليوم ماسك. انا اصلا سقسيتك، ماشي صعيب. اليوم ماسك صعيب، وانا اصلا عطيت لك السمية على طبق من واش ذهب. انا عطيتك هذا ساهل ساهل من هي قلت لك ماشي.